بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا برحمتك يا أرحم الراحمين. رستة طريق يا سيد، طريق. جيب بالك العربة نورك. هيا رجع العربية طيب. या पाकिस्तान دافعيني ورا شوي. بس شو راح نرجع محمد؟